هلا والله يا جماعة الخير، شو الأخبار؟ إن شاء الله تكونوا بخير. جيتكم اليوم فعاليات حارقة خارقة ومتفجرة. اليوم نلعب بلياردو أنا معنا نانا. منيح. بلياردو وبولينج. بلياردو بلياردو شو قلت؟ بلياردو. بلياردو بولينج، جايين نلعب بس بولينج. في بولياردو ممكن ممكن نلعب بلياردو. Yes. انا من اشتغل بلياردو، انا بحب انافس كثير بالبلياردو. انا كوني لعيب، وانا كوني لعيبة طبعا. انا كوني لعيب mini games يعني كثير وهيك. يا جماعة انا لعيبة كره قدم، بلياردو، كله من ورا مصطفى. مصطفى كان على طول يلعبني كره قدم وبلياردو على التليفون. مين علمك سواقة؟ بس يا إيه. انا السواقة ما حدا بيفتح. طبعا يا جماعة الخير خلينا افرجيكم. اول شيء الكل انتم بتعرفوا انه سيارتي كانت مخبوطه. ايه بسم الله. هاي خالو لين. هاي. So سيارتي كنت عامله حادث بسيط جدا بسيط، والحمد لله مو انا الغلطانه، وهي هي متضرره ما انا متسببه، فهو تكفل تصليح كل شيء. مو انت، هو الرجال، بس انه انت وديتها للتصليح، بس انه هو تكفل مو انا دفعت عشان يعرفوا. وهيك طلعت. هاي سيارتنا انا يا جماعة الخير بعد الاصابة. هون كان تخبيط، ما كان اصلا مبين شيء، بس دوبك كانت مشخوطه صغيرة، بس انا بتحب كثير انه تخلي السيارة بأبهى طلة يعني. انا سيارتي يا جماعة الخير كمان زعلانة، حاطط لها لزقه طبية مشان ترضى. بس انه yes، احكي لهم مين رح يكون موجود. Okay، شوفي مين حيكون موجود معنا اليوم. انا، لانا، لين، شوبكي، عمرو خضار، انس الشايب واخوه ونشيط، وخالو لين. خالو لين 10، واحمد كسواني. 10 10 10. نحن total. Total 10. Total 10. Total احنا كلياتنا 10. Yes. فهذا هو المكان الرائع والجميل يا جماعة الخير، جايين Yes نولع الدنيا هلا، فكونوا مستعدين. طبعا اخذين نحن مكان خاص في مكان private VIP مشان الضجة والهيك يعني، ونقعد ما حدا يجي يتدخل فينا وهيك، عشان نقعد هيك نلعب نكسر على كيفنا. هيك نكسر البلاط. شو ليش يا صفون؟ والله جنب الباب. خلص خلي السيارة هونيك احلى. شو احلاها. Okay guys، خلينا نفرجيكم المكان الجميل والرائع. ونطلعوا طلعوا الرسومات بأحلاها هون. هذا شوي امسح الكاميرا. Yes. Wow. طلعوا في اكثر من لعبه، مو بس في اكثر من فعالية يعني، المكان كثير كبير وضخم. هاي لعبه، هاي اللعبة اكيد بدنا نقعد فيها ساعة انا والشباب كالعادة. ايوه هاي اللعبة انا دائما نتحدى بعض ودائما بفوزها. لا بمزح بمزح، لا بتفوزي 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 بتفوزي. Yes. انتم فاكرين انه هون رح نلعب، بس تعالوا انا بجيبكم المكان السري. كانوا هي متحمسة اكثر مني. شوفوا يا جماعة، شوفوا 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 بوم شي bowling center. Yes مكان فاضي بس انا ولين. تعال نتعرف لهم. عاملين مقابله هون. What do you do for living? Gaming. ايوه. العاب تافهة. العاب تافهة. Thank you so much. Thank you. How are you? الحمد لله. English please. Good. What do you do for living? Playing bowling. Playing bowling. هي عايشة كيف يعني؟ والله انا ما اعرف. Come my friend, come. What do you do for living? I eat only. Only eat. Yeah, but no كرش. No كرش. No كرش. Yeah. What do you do for living? Me? Yes. What? No living? ايش في؟ No living. No living بلا حياة. طلع يا جماعة هون يكون الأسماء. So عم نستناهم هلا. طلعوا. طبعا اليوم عازمين هاي العزيمة، يعني انه اجتماع خاص. ضيافة ضيافة. يعني اجتماع خاص، هذا بس نحن يعني private. Private. حتى الناس برا ممنوع تفوت. صح. واللي بده يفوت. يلا نعمل outfit check. Okay so هاي ال top تجي من هون مزمومة، لبستها مع هذا ال pant، بكون هيك منفوش وله ربطة من هون، فانتوا بتشدوه او بترخوه، انا شديته. وهاد shoes Jordan. شو رايكم؟ كثير اللبس مريح، حبيت البس شيء مريح مشان اكون مرتاحة. انا عم بلعب، اطلع، امشي، اسوق، ف yes. So تعمل team، تعالوا اورجيكم كيف عاملين. Okay so عندنا اول team خالو مع انس مع لين وسامي ومصطفى، الثاني team انا واحمد hi واحمد hi واسلام. شوف انا اكثر شيء. لا انا اكثر. انا اكثر شيء، انا رقم أنا. واحد. يا عم انا. يا عم خلاص ابعد عني والنبي تبعد عني. okay يلا بس. ال team الثالث غيث، سارة، بس ما عرفت تجيب الوحدة، وسارة ونشيط وعمور. هاي انت كم نقطك اشوف؟ طب والله حلو مثلي، ما ماني شيء. مثلي انا 7، انت ما شاء الله عليك 7. لا انت 70. عيوني عيونك مشكلة، عيونك ما شاء الله كل شيء فيها صابت. هلا دور احمد. وو حبيت دور احمد. oh my God احمد مسفح، والله مسفح. حلو حلو. okay so okay نحن نقعد ضد بعض، نحن ضد بعض. الحمد لله برافو. وانا قاعدة عم اشجعكم، فكرت نحن team يعني. هلا بنلعب بعض بالاخير. انا فايزة. واحد فينا. دوري هلا. okay دوري دوري. امسك شوي. عشان تعرفوا المهارات يا جماعة. okay دور. oh my God ليش كلكم X يعني منيح ولا لا؟ هاي strike، هاي ولا كرة ولا واحدة. ما راح يجيبها، ما راح يجيبها، بس هو على فكرة professional. لا لا لا. oh my God ليش هيك السكورات هون كثير عالية؟ شوفوا سكوراتنا هون، تحسونا جايين تدريب، حصص تدريب. يلا برا. wow yes good job. wow حبيت. برا برا. شو عمور شو هادي؟ شوف شو الاخبار هون. دور لين صح؟ دورك؟ يلا بعد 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 بعد. يلا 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 شجعيها. لين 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 برا برا برا. ايش ما شاء الله لين، تعالي معي بالفريق مشان الله، please تعالي معي please. okay يا جماعة من انا وصغيرة بيقولوا لي لا نابولي، بس انا ما بعرف شو عم يصير. دور اسلام. شو حدا بيعرف يلعب غيري؟ 8. شو انا اسفة، انا اسفة. طب حلو 8، حلو ما شاء الله، بس انا اكثر منك. طب لما نقول الجاكيت البومب الكل يقول استوري يا رب. تيري تيري. شوفوا انس 25. طب حلو. انت تساعده. من وين؟ ما انا جبت X. X، انا هجيب X. شو هذا؟ يي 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 يي. طب ايش بده يروح الحمام؟ واللي بده يفوت يا جماعة الخير لازم ياخذ اذن مني شخصيا يعني عشان يقدر يفوت على الفعالية الرائعة هاي. شوف البولينج، مكان كثير حلو، وفي خبر حلو انه في صديقنا الغالي علينا كمان جاية. ما راح اقول لكم مين، انا لكم 10 اسامي، في 10 جايين، في واحد منهم جاي انا ما قلت لكم اسمه، انتوا لازم تحضروا مين. يا جماعة كل شوي عم يزيد شخص، هلا جاي غيث وسارة، جاي اسلام. حكيت عشان سر. يلا كملي كملي خلص. اسلام جاي by the way. اسلام جاي، صرنا 16 واحد، عصابة مافيا. هلا هتلاقوا هون تكسير وخبط وكل فايدة. بس نحجز يعني اكثر من لين. يلا نظبط وضعنا. يلا.